شوف تبوا المحطة كيفاه دايرة. وريوني محطة عندنا حنا في الجزائر كيما هذه. شفت الناس على هنا في المغرب يقولوا عاش الملك، parce que الملك نتاعهم هنا محمد السادس ربي النصره. شوف واش داير الشعب، فهمت؟ C'est pour ça على الحدود قاعد مغلوق، مش على قضية اسرائيل ولا لا لا، غير باش ما ندخلوش نشوفوا كيما هاك، فهمت؟ يدشنوا في طواليت، يدشنوا في روبيني، يدشنوا في حديقة فيها ثلاث كراسة، ويقول لك احنا قوة ضاربة. يعني المغرب هرب علينا حقا، واحد يعترف يقول الصح، المغرب هرب، المغرب تطور. محطات يعني في المغرب في الرباط. شوفوا خوتي الناس وين وصلت وحنا وين وصلنا. ونتحدى كما راني قلت لكم في الفيديو، نتحدى اي واحد جزائري يخرج يصور لي محطة في الجزائر كما هذه، parce que حنايا في الجزائر عندنا محطات بطبيعة الحال، ما كاش دولة ما فيهاش محطات. اما المحطات نتاعنا احنا اللي عندنا محطات تاع فرنسا، سمعت؟ عندنا محطات قطار تاع فرنسا، هذا ما كان. مازال تلقى فوقها القرمود حمار، كلشي تاع فرنسا، سمعت؟ décoration، style، البني، كلشي تاع فرنسا، حتى ال train، حتى هذا القطار تاع فرنسا، سمعتوا؟ يتم ونهار نهار هما يسوديو فيه، كل يوم يخرجوا يسوديوه، كل يوم يخرجوا يسوديوه، تخاف تركب فيه. سميتها قطار حربي، قسما بالله غير قطار حربي. المهم خوتنا ان شاء الله بربي يعجبكم الفيديو، تبعوا معنا. شوفوا خوتي محطة نتاع أكدال للقطار، شوفوا كيفاه دايرة، شوفوا محطة كيفاه دايرة، شوف ما شاء الله. شوف تبوا المحطة كيفاه دايرة. وريوني محطة عندنا حنا في الجزائر كيما هذه، حبيت وحدة كيما هذه، كيما هذه محطة خصها تكون كيما هذه، وحدة كيما هذه. حياتك، شفت حياتك تبون، حياتك ماشي نتايا. اي مسؤول جزائري يلعب بال système اللي تلعبوا به نتوما عندنا في الجزائر، اي واحد يسرق كيما نتوما ما رايحينش تخدموا وحده كيما هذه. شوف محطة كيفاه دايرة، محطة القطار في الرباط. وريوني محطة كيما هذه، خلاص انا نحبس ما نزيدش نهضر. شوف يعني ما شاء الله، شوفوا محطة يا خاوتي كيفاه دايرة. شوفوا محطة كيفاه دايرة، ومازال باقي الفوق كل شيء هنا électrique automatique. ايه شوف ما شاء الله، الله يبارك. شفت الناس على هنا في المغرب يقولوا عاش الملك، parce que الملك نتاعهم هنا محمد السادس ربي النصره. شوف واش داير الشعب، فهمت؟ تحس انك رايح تسافر، تحس انك رايح تسافر. اما القطارات ما نحكيلكش، يعني ما شاء الله. راك تشوف ولا ماكش تشوف؟ يعني قطارات ما شاء الله، سمعت؟ C'est pour ça الناس هنا يعني الشعب المغربي يقول لك عاش سيدنا، الله ينصر سيدنا، parce que شوف يعني شوف واش خادم لهم يعني جلالة الملك محمد السادس، شوف واش خادم لشعبه، يعني المرافق كي دايرين، سمعت ولا ما سمعتش؟ شوف وما يخرجوش ويقولوا احنا قوة واحنا قوة واحنا قوة، غير بالسكات يعني الله يبارك. اما احنا في الجزائر عندنا محطات يا خوتي من العهد الفرنسي يتم ترميمهم فقط، هذا ما كان، يعاودوا لهم غير التجديد، هذا ما كان. اما ال décor، style، كلش كلش تاع فرنسا. شوفوا محطة كيفاه دايرة. شوف يا تبون فينا هما دراهم بترول، دراهم الغاز، دراهم ثروة تاع الشعب، وين راه؟ خدم لي برك وحده كيما هادي، غير وحده وخلاص، محطة واحدة كيما هادي c'est bon، تقدر تقول على الأقل أنا قوة، والناس ما يخرجوش ويهضروا. شوفوا خاوتي الله يبارك، c'est pour ça على الحدود قاعد مغلوق، مش على قضية إسرائيل ولا لا لا، غير باش ما ندخلوش ونشوفوا كيما هاك، فهمت؟ عندك شرف عظيم تدخل وتشوف هادي، تحس أنك حقا وصلت، سمعت؟ ليك ceinture الله يبارك، les pistolets، شوف فين ترتاح، يعني ترتاح سطالي ما شاء الله، والله الا الله يبارك يا خالتي. شوفوا محطة كيفاه داير، يعني هانتوما تشوفوا، يعني الله يبارك، والله غير الله يبارك، يعني ما شاء الله. شوفوا يا خاوتي تبون احنا قوة ضاربة، والبلاد اللي جات هوك، شوف البلاد اللي جات هوك تبون، سمعت؟ هذيك البلاد اللي راك تقول لهم هوك يعني المغرب، شوف تبون البلاد كيفاه دايرة، سمعت؟ هذه غير محطة، هذه محطة قطار، وكاين محطات اخرين بالبزاف، يعني شوف النظافة ما شاء الله، les bouquets تاع الورد الله يبارك. شوف. ويطلع وزير تاعنا. احنا راهم عادي يدشنوا عندنا في الروبينيات و les toilettes، يدشنوا في طواليت، يدشنوا في روبيني، يدشنوا في حديقة فيها ثلاث كراسه، ويقول لك احنا قوة ضاربه، وحنا ما كاش لساننا. هكا تبون قال لك لساننا يجي يخلص. سمعت؟ الا كان احنا ما كاش لساننا حقا، كما قلت لك في الفيديو اللي فات، قول لي يرحم باباك، دراهمنا احنا وين راح؟ يا اخي ما عندناش مرافق. وريني مرافق في الجزائر. ما كاش مرافق، ما كاش. وما تقولوليش ما خرجتش وتمشيت في الجزائر ولا ما درتش في الجزائر. سمعت ولا ما سمعتش؟ parce que درت في الجزائر، ومانيش باغي نقول لك الولايات اللي درتهم في الجزائر باش ما نقلوش يعني من قيمة الولايات. سمعت ولا ما سمعت؟ باش ما يخرجوش الناس تاع السكان تاع هذيك الولايات يقول لك ياسين علاش جبتنا وعلاش جبت الولاية تاعنا بالضبط. سمعت؟ خليها. وما تقوليش مناطق سياحيه. سمعت؟ parce que زرتهم، زرت بزاف مناطق سياحية في فصل الصيف وكاع. دروك الطابق الثاني رايحين نطلعوا من طابق اخر. هذا طابق اخر، هانتوما تشوفوا خاوتي. الله يبارك. هذا الطابق اخر، يعني الطابق الثاني هذا خاوتي، هانتوما تشوفوا، يعني الله يبارك. شوف الطابق الاخر كيفاه داير، الله يبارك. هذا الطابق الثاني اللي قلت لكم عليه، يعني شوفوا ما شاء الله، الله يبارك، محطة أكثر من رائعة. ها كما وعدتكم، قلت لكم رايح نصور لكم، هاني صورت لكم المحطة من الداخل، parce que درك الليل ما كاش الناس، صدر نحترموهم وجوههم يبانوا كاع. هانتوما تشوفوا les kiosques. وريونا غير محطة وحدة يا خاوتي عندنا كيما هذه. هذا مكان، الله يبارك. هادو يقولوا وا عاش الملك. سمعت؟ تقول عاش الملك، parce que شوف les ascenseurs ها همك، السلم électrique منا même هو، ومن بعد كي نجي هابط، اهبط منا مع الدروج. اهبط يا ياسين، دور يا ياسين، تمتع يا ياسين، عيش اللحظات تاعك يا ياسين، الله يبارك. المهم زكاره في تبون، هاد الفيديو زكاره في تبون. سمعت؟ ماشي راني نوري لك انا المناظر هنا في المغرب ولا الطابع. زكاره في تبون، رجل الزهرة هذا زكاره فيك، هذا غير زكاره فيك تبون، parce que راك تكذب على الشعب وكاع. فهمت؟ انت تكذب على الشعب وانا نوريك. سمعت؟ تدخلها عليهم غير كذوب تبلعيط كدا كدا كدا. ودرك انا خارج من المحطه، ان شاء الله بربي تكونوا عجبتكم المحطة بزاف كاع. هاي خاوتي كي تخرج من المحطة، يعني الله يبارك. هاي وانت خارج من المحطة، يعني ما شاء الله، الله يبارك. الله يا خاوتي، يعني محطة ما شاء الله عالمية. سمعت؟ ها هما اللي يكذبوا عليكم، يقول لكم المغرب ما فيه والو، ما فيه ما يدار. سمعت؟ سمعت ولا ما سمعتش؟ راكم تشوفوا. نزيدكم حاجة بالك راكم remarquيتوها بزاف، الاوساخ ما كاينش، يعني النفايات مرمية في كل جهة ما كاينش. راك سمعتوا؟ ونزيدك هاد العشب اللي راك تشوف فيه منا، ياك هاد العشب اللي يخدموا الخدمة تاع السقي، يعني هذاك اللي يسقيوه يخدموا في الليل، يجيو باش الناس في النهار يرتاحوا، يجيو في الليل يخدموا ويروحوا. سمعت ولا ما سمعتش؟ يجيو في الليل يخدموا خدمتهم ويروحوا. والحدائق اللي كاينين منايا، اللي يسقي jardinier بوحده والحارس بوحده. سمعت؟ ماشي اللي يسقي الحارس، c'est-à-dire ماشي jardinier هو نفسه العساس، كيما حنا يسلق ما تعرف لا jardinier من العساس ولا هم يحزنون. شوفوا يا خاوتي، يعني مناظر والله غير ما شاء الله يا خاوتي. يعني المغرب هرب علينا حقا، واحد يعترف يقول الصح، المغرب هرب، المغرب تطور علينا وحنا بقينا في التالي.